دارو اللي تجي ولا اي وحده بنات بلادي نديرها فوق راسي ان شاء الله. المهم الحشا اليوم غادي ندير الهمبرجر مع البطاطا، لا نقاش ولا رجوع عن الامرين. الهمبرجر مع البطاطا اختي. راه كاين غير ربعه مزية، شريت حساب وقاعد نقطع البطاطا نقيها نديرها تنقله، بطاطا مقلية مع الهمبرجر. والسلام عليكم، يتعشاو ويروحوا يرقدوا ان شاء الله. تسكني عتبة. شوفي انا لحد الان مازال ما لقيتش البنات، ما نكذبش عليكم والله العلي العظيم مازال ما لقيتش. وهذا مغرب، غادي نغمض عينيا هذه الليلة، لا نحيا ولا ما نحياش، راني على ربي. شوفوا حياتي راهي ماشية غيرها كيما جات كلات. Come and take another ladning. مانيش قادر نسمع حسكم اليوم. ها والله البنات راني على هكا على ربي، غادي نخمل قشي ونشوف طارت لي سكنه ما طارتليش نقحل. والله العظيم انا كنت دايرة في بالي هذا الصيف غادي نرحلوا للفيلا، ولكن اختي ما صدق حتى شي. راني على ربي والنبي نتمشى. ماني عارفه كاع واش راح يصرا، وين نسكن، دار appartement، ما على باليش كاع البنات، والله ما على بالي، والله العظيم ما على بالي، ما عندي حتى اي شو. مانيش باغية نفكر في هذا الامر، خاطرش هذا الامر يقلقني بزاف، والله لا يقلقني البنات. مانيش باغية نفكر في هذا الامر، خلو كيما جات كلات. راه البارح صوم رسل لي واحد ال appartement ما عجبتنيش، لكن نوريكم ال appartement اللي رسلها لي البارح توم، فيها غير chambre وصاله، وانا محتاجه زوج شوامبر. هاي وينه البنات اللي رسلها لي البارح توم، هاي وينه هذه رسل لي هذه، شوفوا اللي رسلها لي. هذه هي الكوزينة جاية دايرة كي من هاك، هذه دار بصح فيها غير chambre وصاله. شوفوا البنات كوزينه جاية دايرة كي من هاك بيضة كامل، وهذه الدخلة، وهنا وين ديري قشك تاع الشتا، وكاينه غير هذه الخزانة الوحدة، غير هذه الخزانة اللي كاينه في الدار. الدخلة مقابله الكوزينة، هذه هي زعما الصاله دايرة كي من هاك، ومنها تدخلي لل chambre. هذه هي ال chambre دايرة كي من هاك، ما فيها لا خزانه لا والو. هذا l'espace اللي هنا ما على باليش تاعش، شوفوا كيفاش خاوية، وفيها ها والدوش جاي منا، الدوش كبير بزاف بصح شوفوا فيها غير chambre واحدة، وجاية هنا تحت. شوفي وين جاية، هي بلاصتها شابه، شوفي اللي تاع اللي قدام الدار هايلة، شوفي. ولكن اختي فيها غير وحده وخزانه غير هكا. انا وين ندير قشي وبناتي وين يديروا قشهم؟ قلت له لا، قلت له انا خصني زوج شوامبر. للاسف ما.